أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر. معانا النهاردة مجموعة من العربيات، منها ميتسوبيشي لانسر وكمان هيونداي الانترا وكمان كيا سيراتو وبعض العربيات الأخرى. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان سعر العربيات وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية ميتسوبيشي لانسر بوما موديل العربية 2006. العربية دواخل زيرو، العربية رشة من الخارج ما عدا السقف. العربية بدون أي خبطات، العربية فيها جنوط سبور، العربية فيها إطارات رياضية، العربية فيها تكييف ثلاجة، العربية المكنة بتاعتها والعفشة توكيد، العربية فيها سنتر لوك، العربية بحالة ممتازة، السقف فابريكا، العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية ميتسوبيشي لانسر بوما موديل العربية 2006. سعر العربية 124,000 جنيه. سعر العربية 124,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 064 97 700. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 064 977 00. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية هوندا سيفيك LXi موديل العربية 2009. العربية اوتوماتيك، العربية فيها تكييف، العربية فيها باور، العربية فيها سنتر لوك، العربية فيها 3 إرباك، العربية فيها فرامل ABS، والعربية فيها زجاج كهرباء ومرايات كهرباء، العربية الصالون بتاعها بحالة ممتازة، العربية فيها مثبت سرعة، العربية فابريكا بالكامل من الداخل والخارج ما عدا الاكسدامين، العربية فيها بطارية جديدة وريداتير جديد، العربية فيها كاوتش بحالة ممتازة، العربية فيها عداد شرعي 156,000 كيلو. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هوندا سيفيك LXi موديل العربية 2009. سعر العربية 200,000 جنيه. سعر العربية 200,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 83 17 617. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 83 17 617. العربية رقم 3 اللي معانا النهاردة هي عربية هيونداي الانترا HD موديل العربية 2017. العربية فابريكا بالكامل، العربية الفئة الأولى، العربية فيها تكييف وفيها باور وفيها سنتر لوك، العربية أوتوماتيك، العربية رخصة لمدة 6 شهور، العربية فيها عداد شرعي 134,000 كيلو. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي الانترا موديل العربية 2017 HD. سعر العربية 170,000 جنيه. سعر العربية 170,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 552 82 762. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 552 82 762. العربية رقم 4 اللي معانا النهاردة هي عربية كيا سيراتو موديل العربية 2009. العربية الفئة الثانية. العربية كل حاجة معمول لها صيانة في التوكيل، العربية فيها عفشة جديدة، العربية فيها كاوتشات وجنود جداد، العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي، العربية آلات جر زيرو، العربية فيها طارة مالتي، العربية فيها عداد شرعي 126,000 كيلو، العربية رشة بالكامل ما عدا السقف والدواخل، العربية فابريكا والحالة بتاعتها ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية كيا سيراتو موديل العربية 2009. سعر العربية 160,000 جنيه. سعر العربية 160,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 653
87 437. بالتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 653 87 437. موضوعنا النهارده خلص، استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.